قد تكون القدس هي الثيمة الأساسية في أمسية اليوم، لكن لا بأس ببعض الغزل وبعض الغزل السياسي. الغزل السياسي طالع من الفلسطينية. ينادي القلب للأحباب عودوا، وأن بالوصل بعد الهجر جودوا، فهذا البعد يذبحني كأني فلسطين ويذبحها اليهود. للشعر يقولوا يا قصيدة أبحري نحو الحبيبة إذ أتانا الزوقري. للشعر يقولوا يا قصيدة أبحري نحو الحبيبة إذ أتانا الزوقري، صنعاء عاشت بين شمس حروفه، شمس تشع على الفضاء الأكبر، مع الشاعر اليمني الأستاذ شايف الزوقري. يتفضل بالتصفيق. مساء الخير. أهلا يا دكتور حسن. حزني على أمة ناخت كرامتها، ثم انطوت بين ذاك البين رباه، وأسبلت في فجاج الوهن خانعة، إذا عوى الذئب كالأنعام تخشاه. قصيدتي بعنوان جبين وفاقي، سيفاني قد شج جبين وفاقي، مذ غاب حب الأرض عن أخلاقي، وطني يقسم بالضغينة والأذى، ويشد في لجج الظلام وثاقي، حتى أماني التي كانت هنا فرت لطولي خصومة وشقاقي، فيد تدق كما الحجارة أضلعي، ويد تكسر بالجهالة ساقي. يستنطق الصمت البهيم إذا دنا، فالحمق يقتل بسمتي ورفاقي، إني على شوك أسير وحيرة، فالعين تكسى عتمة بفراقي، أين الضياء؟ فما هناك منارة تأبى الضلوع مع الظلام عناقي، قهر وبيع خاسر في موطن، رغم المرارة في الحشاشة باقي. لم يشف جرح بالتأوه والبكا، فلقد رويت بأدمعي أوراقي، قد زاد من ألمي وحسرة خافقي، وطن يضيع لشهوة ونفاقي. إني رفعت إلى السماء ضراعة كف الرجاء، ففي السماء ترياقي، ما زلت في ثوب الصلاة تبتلا، أدعو للم الشمل من أعماقي. والسلام عليكم.